الحمد لله، بغيت نشجع ونشكر اللعابه. بحال اللي كنقول، حنا عائله، ديما كنقولها لهم، واخا بزاف الناس ما تاقوش فينا، ما تاقوش فيا، معليش، حنا لاعبين على البلاد، لاعبين على الجمهور اللي كيبغينا، اللي كيبغي المغرب يكون الفوق. بحال اللي قلت لهم، جينا باش نديروا l'histoire، ديما كنقولها، واخا باغيين يحيدوها لي. قلت لهم 36 سنة ما شافوش huitième finale في كاس العالم، شافوها معنا. قلت لهم ولا بغيتوا تدخلوا في l'histoire، 20 سنة اللي ما شافوش demi-finale المغرب في Coupe d'Afrique، درناها اليوم. بالحق ما درنا والو، ديما كنقولها. دابا c'est une étape. بحال اللي قلنا، عمره ما شافوا المغرب في demi-finale ديال كاس افريقيا، دابا ان شاء الله غيشوفوها. بالحق ما l'humilité، خصنا نبقاو رجلين في الارض. Bravo. Aujourd'hui, c'est pas un soulagement parce que بحال اللي قلتي، on طلع en puissance. حنا عارفين اش كنديروا، mais félicitations vraiment اللعابه اليوم، vraiment vraiment vraiment, ils ont mis l'énergie حتى كل شيء. باغيين يفرحوا هذا الشعب، باغيين يفرحوا هذا الجمهور. كنعيشوا دابا 4 سنين واعرة بيناتنا، واخا كاين des hauts et des bas، اللي كنبغيو هي نبقاو مجموعين كيف ما كانت. واليوم c'est une belle soirée pour le football marocain. شنو اللي كتغير اليوم وليد؟ كنعرفوا على انه الخدمة دارت كبيره. اليوم كنشوفوا ابراهيم دياز اللي ما منحاتوش الثقة في ريال مدريد، كنشوفوا نائل العيناوي تبارك الله عليه في ال top ديال ال niveau ديالو، اسماعيل السيباري كيعطي داك الشيء اللي عنده. شنو اللي تغير وسط le groupe وليد الركراكي؟ لا، اللي كتغير، حنا كنبقاو في الثقة ديالنا. الحمد لله ما كنسمع حتى شي واحد، كنبقى في الراس ديالي قاصح. علاش؟ الا كنت كنسمعهم، السيباري خصو يخرج، ما نعرف شكون. حنا غاديين، الحمد لله حنا غاديين. غديروا النية وبقاو معنا. ملي هاد النية ما كايناش، bien sûr غتكون صعيبه. الحمد لله، بالحق بحال اللي قلت، ما درنا والو. C'est pas de l'arrogance, c'est pas, c'est juste l'estime de soi خصها تبدل في المغرب. خصنا نتيقوا في الناس، خصنا نتيقوا في هادو اللي كيخدموا. اليوم je suis vraiment content pour le football marocain parce que انا لعبت في هذه الفرقه، كنت adjoint، دوزنا des années noires. يمكن هاد الدراري الصغارين اللي شافوا كاس العالم يسحب لهم هي هذه الكره المغرب. On est passé par des moments difficiles. اليوم il faut profiter, faut vite récupérer pour faire un grand match en demi-finale, mais je suis vraiment content pour le football marocain. حنا راجعين de très loin. Maintenant qu'il y a la culture de la gagne, الحمد لله، ملي فهموا هي هذه، on avance. نختموا بابتسامة ديالك وليد، فين الضحكة ديالك؟ شنو هي؟ الضحكة ديالك، الابتسامة ديالك. لا، ما هذاك بقاش. ال sourire.